هاي يا جماعة، عاملين ايه؟ النهاردة انا هكمل بقية التوبيك تبع الكيرلي هير جيرني، وهقول لكم ايه هي المنتجات اللي انا جبتها في اول رحلة الكيرلي هير جيرني بتاعتي، واللي ستيل لسه مكملة عليها لغاية دلوقتي. فيلا بينا. طيب، اول حاجه هتكلم عليها لما بدات رحلتي ايه هي الشامبو والكونديشنر اللي انا كنت مستخدماهم في الاول خالص. وهي كانت تقريبا حاجه كده لونها احمر، تقريبا كانت بتاعت ايفا او حاجه، انا مش فاكره بصراحه اسمها يعني، بس انا هحط لكم الصورتين عشان تعرفوها. الشامبو والكونديشنر بتاعتها كانوا تحفه بصراحه، في بدايه رحلتي كانت حلوه. طبعا انا بعد كده حبيت ان انا اجرب حاجات تانية فبطلت استخدمهم، وسعرهم برضو يعتبر مناسب، فدي كانت اول حاجه انا كنت مجرباها. طيب انا بعد كده غيرت وجبت ايه للشامبو، فانا كنت جايبه ديركوس. اوكي، هي دي، هي باينه اهو. بس هي ليها هي تنفع يعني مع كذا نوع للشعر يعني مثلا الناس اللي عندها دراي سكالب، الناس اللي فروة شعرها بتبقى دراي ناشف، فبتستخدم الدراي. طيب الناس اللي عندها شعرها اويلي، فبتستخدم حاجة اويلي. دي نفعت معايا جدا وبتنضف شعري جدا جدا جدا. بس هي مشكلتها حاجة بسيطة، كنت برضو قايلة عليها المرة اللي فاتت، ان هو ممكن يكون بينشف شوية. تمام، فطبعا انا في الحالة اللي زي دي بعمل ايه؟ لازم استخدم كونديشنر. ليه؟ عشان يطري معايا الدنيا شويه. طيب ايه هي الكونديشنر اللي انا بدات استخدمها مؤخرا معايا؟ هي الفافلين هايدريتنج كونديشنر. تمام، هو بصراحه حلو، وكمان ريحته حلوه جدا، وكمان بيطري. تمام، بس مش كل طبعا الكونديشنرز بتعمل الافكت الواو، يعني هو يا دوبك مثلا ايه، حاجه كده خفيفه يعني، بس انتي عايزه حاجه تمنتين المويستر، تبقى محافظه على ترطيب شعرك. فهنا نتجه على حته الهير ماسكس. طيب ايه الهير ماسك اللي انا كنت مستخدماها برضو في الاول وكانت نافعه برضو معايا جدا؟ ايفا هير كلينيك. دي انا كنت جايباها برضو، سعرها مناسب على فكرة، وهو حلو جدا، بالذات لما كنت مثلا بعمل شعري في الاول. ما كنتش قادرة استحمل لسه فكرة شعري ان هو قصير وكده، فكنت عايز اشوف هو كان بيطول لغاية فين. فساعتها الهيت اللي انا كنت بعملها لشعري طبعا ما كانش حلو، كنت دايما بستخدم بعديها في الشاور اللي هي الكيراتين ماسك. دي انا كنت بجيب شعري في الشاور طبعا. انا بسلك شعري في الشاور، لازم تسلكي شعرك بالناس الكيرلي، لازم تسلكي شعرك وانتي في الشاور. تمام، فانتي بتجيبي الهير ماسك او الكونديشنر او ايا كان، تبتدي ان انتي تحطي طبقه على شعرك. اوكي، اوعي تيجي على فروه الراس. مبدئيا ما تحطيش الكونديشنر او الهير ماسك على فروة راسك، لا حطيها بس على شعرك من هنا من فوق مثلا لغاية تحت. هتبتدي ان انتي تفردي الهير ماسك او الكونديشنر، وتبتدي ان انتي تسرحي واحده واحده. بعد كده تقومي مضفراها زي ما انا كنت قايله لكم الفيديو اللي فات. بالنسبه للهير ماسك يعني اقعدي بيها ربع ساعه 30 دقيقه، والموضوع هيبقى كويس. لو انتي جايبه ديفايس، انا ما كانش عندي بصراحه، هي بتحطيها على راسك كده، هحط لكم برضو صورتها، هي مش اجباري، بس هي تقدروا تقولوا ان هي بتفتح المسام بتاعه الشرايين وبتدخل الترطيب، بتحافظ على الترطيب اكتر. تمام، فلو يعني هو مش حاجه اساسيه بصراحه، اللي بيحب this is optional extra يعني. بعد كده انا جبت الزيرو فريز. تمام، هي مكتوبه ان هي كيراتين ديب تريتمنت ماسك اهي. تمام، هي برضو لذيذة، هي ممكن قوامها يكون تقيل شوية، فالناس اللي شعرها خفيف زي حالاتي او مش تقيل تجيب حاجة اخف. تمام، هي حلوة، هي بترطب وجميلة جدا، بس قوامها تقيل شوية، فمش دايما بستخدمها يعني. اوكي، بس هي كويسه، في ناس بتنفع معاها، يعني مثلا الناس اللي ممكن تكون شعرها مثلا اتقل مني بشويه، فانا بحب استخدم حاجات خفيفه على شعري. اوكي، طيب دي كانت تاني هير ماسك. طيب تالت هير ماسك انا جبت برضو الفافلين هولي هايدريشن هير ماسك اهي. تمام، هي دي العلبه، ريحتها تحفه، بجد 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 ريحتها تحفه، انا بحب ريحتها جدا جدا جدا. ودي اصلا الحلو في حاجات فافلين، يعني الريحه بتاعتها في الكونديشنر او في الهير ماسك بتبقى حلوه بصراحه يعني. انا بحب الحاجات اللي ريحتها حلو، حتى كترطيب تحفه، حلو، وقوامه كمان خفيف، فبينفع برضو مع الناس اللي شعرها ايه، خفيف او انه مش تقيل قوي. اوكي، جربي يعني، انا مثلا قلت لك الحاجات اللي انا جبتها ممكن تجيبيها، شوفي انتي شعرك بيحب ايه وعلى اساسها جربيه. في حاجات بتبقى رخيصه او بتبقى يعني انه افوردبل شويه وبتدي نتائج تحفه، فمش شرط ان الواحد يضرب في العالي لو هو ما عندوش امكانيه يعني.
ده بالنسبه للهير ماسك. طيب الحاجتين اللي انا كنت بقول لكم برضو في الفيديو اللي فات، اللي هي الليف ان والجل. ايه هي الليف ان اللي انا كنت جايباها؟ الكينكي كيرل. تحفه تحفه تحفه. هو فعلا سعره انا عارفه ان هو ممكن يكون غالي، بس هو بصراحه ده اللي نفع معايا، وعن تجربه وسط كل الليف انز اللي انا جربتها دي احسن واحده فيهم. والازاز على فكره مش بتقعد معايا وقت قصير او حاجه، لا يعني هي بتقعد مكمل معايا شهر، بتقعد معايا بالشهر وممكن كمان اكتر على فكره. فهي على حسب استخدامك انت، لو بتكتري منها هيخلص منه بسرعه، لو بتحطي مثلا منه حبه حبه مش هيخلص، بس ما تحطيش خالص لا عادي. الشعر الكيرلي ساعات مثلا بيحبوا المنتجات الكتيره، وفي اللي بيحبوا المنتجات اللي مش كتيره. انا ما بحطش ولا كتير قوي ولا مثلا قليل قوي، لا انه عادي في المتوسط. الاوبشن التاني نفس الفكره بتاعت الكينكي اهي، دي تقريبا اسمه بلو بيري بليس اهي. دي بتتجاب بقى من حاجات اونلاين، يعني مش ما اقدرش اقول لكم ان دي موجوده هي منتجات مصريه، لا هو انا كنت جايبه الحاجات دي من بره الليف ان. تمام، بس انا هقول لكم ايه هي الليف انز المنتجات المصريه اللي انا كنت جايباها. انا هحط لكم الصور عشان تعرفوا انا كنت جايبه ايه وكنت مجربه ايه، يعني كمنتجات مصريه انا اوريدي كنت مجرباها. في حاجه برضو كمان انا كنت جايباها وهي برضو افوردبل قوي، هي الجارنيه الترا دو. تحفه تحفه تحفه، قوامه خفيف بطريقه جميله جدا. بس هو شعري بيهيش منه بسهوله، انا شعري من النوع اللي بيهيش، يعني انا دلوقتي مش حاطه اي برودكت وده شعري من غير ولا اي برودكت، فهو هايش ولذيذ قوي مع الشعور برضو الخفيف. انت ممكن تلاقيها مثلا في الصيدليه، مش صعب ان الواحد يلاقيها بصراحه. بالنسبه للجل بتاعه كينكي كيرل اهي، انا دي برضو بحبها جدا، واكتر واحده مش بحس بتلزيق فيها، لان اكيد الناس اللي جربت ان هي تجرب كذا نوع جل، في اللي هتلاقي ان هي بتبقى خشنه، وفي اللي هتلاقي ان هي في سنه تلزيقه. فبجد الموضوع مش حلو، يعني مش اي جل وخلاص. الجل هو اللي بحسه ان هو اصعب حاجه الواحد ممكن يلاقيها انه ينفع مع شعره. فده قوامه خفيف وحلو، برضو غالي انا عارفه، بس قيمته فيه، سعره فيه. طيب انا مثلا لو عايزه حاجه مثلا ارخص شويه هجيب ايه؟ حاجه اسمها تقريبا فلاكس سيد جل. دي برضو بصراحة حلوة ومش غالية خالص، وممكن كمان أصلا تعملي فلاكسي جل في البيت. طيب أنا بعد ما أخلص الجل، أنا المفروض هستنى إن شعري ينشف، أوكي؟ طيب لما ينشف أنا عايزة أكسر، هتلاقي مثلا إن شعرك بدأ إن هو يبقى كرانشي كده، واخد وضع الكرانش. طيب انا لو حبيت اكسر حته الكرانشينس دي هكسرها بايه؟ هكسرها بزيت اويل. بالنسبه للاويل اللي انا بستخدمها هي الكيراستاز. تمام، هو حلو، هو بصراحه تحفه، هو غالي برضو بس هو حلو. طيب لو انا عايزه البديل ليها زيها بالظبط، هحط لكم صورتها عشان تعرفوها، برضو رخيصه مش غاليه، كويسه، وزي كريستاس بالظبط. يعني انت اصلا مش مضطره انك تشتري حاجه غاليه. في الاخر خالص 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 لما شعرك بقى يكون بقى نشف وفكيتي الكيرلز بالزيت وكل حاجه، في برضو حاجه انا بحب احطها كده تاتش اخيره، ذا باثلاند كانديليشس اهي. دي لو عايزه شعرك يبقى ريحته تحفه، دي تحفه تحفه تحفه. انا عارفه اني بقول تحفه كتير، بس هو بجد حلو قوي وانا بحبه جدا. ريحته سويت كده شويه، يعني مش قادره اشرح بصراحه الريحه عامله ازاي، بس هو بجد حلو ومش بيلزق الشعر خالص ولا اي حاجه. في اوبشن برضو على الفوم بتاعت انليفن، برضو هحط لكم صورتها، دي برضو حلوه لو انتوا عايزين تعملوا فوليوم في شعركم. يعني مثلا في ناس الروتس بتاعتها بتبقى نايمه، يعني تبقى مبططه كده. تمام، لو انت عايزه ترفعيها شويه او تدي شكل او فوليوم حبتين، بيبقى قبل الجل. يعني انت عندك الترتيب، هتبتدي شامبو، كونديشنر، هير ماسك، بعد تحطي الليف ان، فوم، اخر ستيب خالص هي الجل. تمام، بس هو ده حرفيا ترتيب البرودكتس اللي انت المفروض تحطيها. في ناس تبتدي تحب تحط الهير ماسك الاول، انا بعمل كده ساعات، وبعد كده بغسل شعري. في ناس لا تحب تمشي بالترتيب. هي كده كده كلها عبارة عن تجارب، لازم تجربي على شعرك منتجات جديدة ايا كان. كده كده الكيرلي تجارب. في حاجات بصراحة بالنسبة لي ما تستاهلش، يعني انا يعني انا جربت منتجات اكتر من كده بكتير، بس دول اللي كانوا احسن حاجة يعني لغاية دلوقتي اللي انا لسه بستخدمهم. فيا رب تكونوا استفدتوا، ولو برضو حبيتوا تسألوا اي حاجة ممكن تسألوا في الكومنتس. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك. باي باي.